Oui, ça va, الحمد لله. Oui, Abdel il vient d'arriver. زوينه، جو زوين اليوم. لا، ما زوينة ما والو. نوفل الرقاد تزاد يوم 17/10/1984 في العكاري بالرباط. كيبغي قوامجو اكثر من بنادم، وهاد الساعة اللي غادي يدوز هي اكفى الساعة في حياته. يلا يلا، جمعوا عليا هاد الصينيات الله يخليكم. نبيل، عاد جايني في هاد الساعة هادي، واش تتفلى عليا؟ راه المرة الثالثة هادي، المرة الثالثه. Normalement راه الباب نبيل. بقيت خدام حتى 4 الصباح. بس حويجاتك الله يعاونك. البارح مشيت الدار لقيت الوالدة مريضه، والله ما نعس، ديتها السبيطار. سير تكحل، هاد الخدمة هادي راه ما تصلحش ليك. يلا الباب. الحاج، شفتك هاد الصباح ماشي هو هذاك. ما عرفتش علاش ما شربش اتاي. قال لك اتاي وليدات الوالدين. عارف عارف. تماما. ما شربش برد انت. ها هو. يلا الدراري يلا، واش عواني تباتوا لي هنا ولا؟ يلا بلاتي راه ندوق. هاك دي معاك هاد ال petit pain، خليتو يخمر بزاف هاد الدراري. واشنو هاد الخدمة هادي؟ نجات، هاك دي عليا هادشي. ابراهيم، فينك ابراهيم؟ وفين فين la commande ديال مدام العراق؟ صوباش باقي وقف قدامي. واش سعيد، الساندويتشات ديال الحوت درتي لي؟ راه ديال الحوت راه يخنازو، راه نوكلهم لك سعيد. يلا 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 يلا، مال هاد ال pétrin موسخ؟ ياك قلت لكم منين تساليو بال pétrin غسلوه. شكون اللي خدم بال pétrin البارحة سعيد؟ ما عرفتش. فين هو عباس؟ عباس، تبارك الله عليك السي عباس، خدام تتلعب ليا في الدامه. بغيتيني نوض انا نخدم في بلاصتك يمكن؟ ولا سي نوفل، كنتسنى الخدامة يشارجوا البلاطوات. جديدة هادي يا عباس، ما بقيتيش باغي تشارجي لي les plateaux ولا شنو هادشي؟ ونوفل الله يهديك، بشوية بشوية. الوالد، خرج من هادشي، خليني بيني وبينك. سي نوفل، انا راه فيا الروماتيزم، ما بقيتش قادر ندخل. ايوا واش بغيتيني انا ندير؟ بغيتيني نخلص عليك cure في مولاي يعقوب ولا شنو؟ انا تخدم على راسك، ما بغيتيش تخدم راه الباب وسع من كتافك. ما تنفهمش انا بنادمين. وليدي نوفل، شو مالك؟ الراجل خدام معنا 40 عام هادي وتقول له الباب وسع من كتافك. الوالد، راه ما درتيش هكا راه ما تيخدموش، تيطلعوا لك لهنا. راه بالعكس، الا درتي اليوم بحال هكذا حتى واحد ما يبقى معاك. راه لي دوك السوارت ديال الطومين نجي ماماك من الحمام. طلق. يلا جمال، يلا طلق راسك، سد عنا ذاك الباب. تفو. تولدت عندي 60 عام في عمري، عاد واحد قد ولدي عايرني. الله ينعل بو الزلط. صافي، واش حنا غندوزو النهار كله كنهضروا على هاد نوفل؟ انسى با عباس. انا 20 عام وانا خدام مع الحاج، ما عمرو هاني ولا استفزني. اش دير انت؟ ما عندك خدمة؟ لا لا، السلعة لا. راه شوف هاد السلعة périmée. اجي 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 اجي، قول اجي اجي، قول لي هادي باش صوبوا les plateaux؟ هادشي اللي كاين في ال dépôt. كيفاش؟ هادشي اللي كاين في المكاتب. صور الطوموبيل ديالك دغيا دغيا دغيا. وين الحاجة؟ ولدي نوفل. مرتك راه حمقاتني. وتصور وليدي انا جيت من الحمام سخفانه، تعاودي لي شي كويس. ديال العصير نقعد بيه قلبي، دايرة لي الحسوه. واخا، دوز عليا دوز عليا. علاش انا نشرب؟ الحسوه مالي انا شرفت. دوز عليا دوز عليا. Oui chéri. اسماء، déjà هضرنا في هادشي، قلت لك ساعة فيها اسماء. واش انا غنبقى نقابلكم بحال الدراري الصغار؟ والله ما قصدت ندير ليها شي حاجه. ديري لها خاطرها. Oui chéri. شاد الطوموبيل، شاد الطوموبيل. دير براسك والو با عباس، ما ديش على نوفل، باقي صغير، دير على وجه الحاج. صافي صافي نسى. واش حنا غندوزو النهار كله كنهضروا على هاد نوفل؟ نسى با عباس، ها هي البليده با عباس. نسى الهم ينساك. ها انا ها راه برا. تبارك الله عليك معلم عباس. بس بس. شنو؟ وانا يا خويا تطيروا، راه انت اللي كطير، قال لك تطيروا. انت اللي خاصك الدري باقي صغير ما عارف والو. مشيش شريفت الحليه بحال على الطوموبيل. طلع عليك مال ولا نمر، طلع عليا. نوض نوض اولدي، نوض نوض، ما كاين باس. الدري تجي دابا. واي انا نقتل يا ولدي، واه ولدي. شريفه، واه ولدي. شريفه. ولا تقول يا لا شريفه لا شريفه. اسمعي، والله ملي مشيتي من هنا حتى يجيو البوليس. تشوف رجلي. صافي الشريفة صافي، هاك وليا. اش صافي ولا ما صافي؟ قتلتي الدري وتقول لي صافي. الدري غادي يمشي للسبيطار على حسابي، كلشي غادي يتخلص على حسابي. قتلتني يا ولدي وعاد تقول لي السبيطار. لا ريح، قال لك من السبيطار لمن السبيطار، ريح حتى يجيو البوليس. شوفي الدري انتيا اش مقابله هو كتشوفي. واش انا كتفلت علينا نخدم معانا ولا باش دي السبيطار؟ انت هادي اش دير لينا؟ ما هي كاين حتى الفاطمة. ريح السي، والله اذا ترجع هنا والله لا مشيتي، والله لا مشيتي. ريح السي، ريح، والله ما تمشي، حنا غنطيحوا لك هنا. يلا كاع، ولا تحركتي من هنا. باقي يلا زيد، نوض قدامك، نوض، عرف راسك مع من درتيها. الله يعاوننا ويعاون. ما حالش واش تعيد. زيد. الجوع وعلى كنوس. معلم عباس برافو. Oui madame. Oui سي نوفل، ديري معاك غدا ماشي عشاء. لا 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 لا، ما وصلش الغداء. ايوا الحمد لله. نعم شنو قلتي؟ لا لا والو، غير كوني هانيه. لا كوني هانيه. الله يخليك، راه on a un programme à suivre، راه مؤتمر هذا ماشي اللعب. لا من دابا الساعة ان شاء الله يكون داكشي عندكم واجد. نص ساعة pas plus. شوف لالا كوني هانيه، كلشي غادي يكون في الوقت ان شاء الله. شكرا، سمحي لينا بزاف، سمحي لينا بزاف. شكرا شكرا لالا، بسلامه سلامه. حمار هذا. الو سي نوفل. الو مسعود، واش كاين شي كاميو تما؟ لا. شوف غادي تاخذ ليا هوندا وغادي تعمر ليا 200 plateaux repas. 200 repas؟ وغادي ديهم ليا لل congrès. بغيتك توصل قبل من عباس، سمعني، بغيتك توصل قبل من عباس، فهمتي؟ ما يمكنش. كيفاش؟ واش مالك حمار ولا مالك؟ وبغيت توصل قبل من عباس اصاحبي، براسك موت ولا عاود راسك، راه خدمتك هادي. واخا واخا. قال لك خصنا نوجدوا 200 repas في نص ساعة. 200 repas عندنا المخيم. شحال 200 repas؟ عرفتي؟ لقيت لك الحل. تفو على نهار. وي وي وي. عباس وعباس وعباس. كنبغيك ابا عباس، والله ما كتجي معاك الطوبيسه. عباس على نهار على نهار. وين نوفل؟ سمعني دابا، سمعني مزيان، غادي تجي دابا للدار. اسماء راه ما عنديش انا الوقت لهذا الشيء، راني عامر مشاكل. ما نقدرش نصبر، واه كل ساعة غنبدا نعاود في ال ménage. شنو هادشي دابا اسماء؟ مزيان تبارك الله. اش كديري هنا؟ واش انا صيفطك تشقي ولا صيفطك دوي في التليفون؟ لا والو والو خالتي والو، انا جاية دابا، انا جاية دابا. يلا سربي راسك. اسماء اسماء. هادشي هو اللي بقى ليا عاوتاني. L'appel. Hey, hey. عباس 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 وعباس خصك يسبه ال patron وما تقول عنوف. لا واقيلا دوختك الطريقة وليدي جمال. ال patron ديالك اسيدي راه كيدوش ثلاث المرات في النهار وما كينزلش من الطوموبيل. زيدون انا ال patron ديالي هو الحاج عباس. عارفك عندك مع الحاج عزيز عليك بزاف، كتفاهموا انت وياه. معلوم كنتفاهموا انا وياه، راه كبرت انا وياه ملي كنا صغار. ملي كنتو صغار؟ اييه. شوف وليدي جمال، انت راك بحال ولدي وعزيز عليا. عارف اللي كاين با عباس. غادي نعاود لك شي حوايج ولكن سرنا يبقى هنا. سر كبير با عباس، وراني بحال ولدك. كون انا. انا والحاجة سيدي كبرنا في خيرية. خيرية؟ اي. مسكين كان مات لي باه بقى عنده 5 سنين جابوه الخيرية. اما انا ما عمرني ما عرفتهم حتى كي دايرين. ايوا وكبرنا بحال الخوت، هو ما كيفرطش فيا وانا ما كنفرطش فيه. دازت علينا وليدي جمال، دوزنا الجوع والعراء والبرد، كنا نعرفوا لا عيد ولا عواشر. كنتسناو حتى يجي شي محسن ويعطينا شي حويجات قدام ولا حليوه، ماشي بحال ولدو ما عرف لا جوع لا برد لا عراء. عباس عباس عباس، فين غادي؟ وهنا هنا ملو حبيبتي ما جات، وهنا هنا والصبر دوايا. وجمع اجمع les visiteurs جايين ويا. تاع من visiteur راني حتى من extraterrestre. تورق اخا نبيل ولد ميمتو موضر. راه ال patron ديالي. نبيل قول صحابك يمشيو في حالهم راني زربان عندي شي شغل. انت صحابك باقي patron ديالي ولا كيفاش؟ نبيل ما تخاف ما تدهش، ما ديبري، ما تفريني، ما تشعل signal. كيما شفرنا نيحو غنشفروه. براد شراب شكلاط. اش باغي؟ نواطشه نبيل، نواطشه. السنيسله مزيانه هادي العوده. شوف ال patron ديالي راه هو الحاج، ما يفرج فيا وما نفرج فيه، ولا قبي وانا صابر صداع ولده. ما عمرك مشيتي للخيريه با عباس؟ عندي فينا هو الوقت باش نمشيو نزوروهم. تتا حيد من هادي تجي لهادي، نسيت الخيريه بديالها الزينه والخايبه. والله سيدي لا فاجيتي عليا ملي فكرتيني بالخيريه بالله وليدي جمال، ما عندي ما يتسالك. ياك لاباس با عباس؟ شكون وقفتي؟ غادي نمشيو للخيريه. الخيريه ونوفل المؤتمر. ياكلوا بانيني. ما عرفتنيش؟ اسمح لي ما عرفتكش. انا هو عباس، عباس ولد الدار. عباس. وهذا جمال بحال ولدي خدام معايا. اهلا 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 ولدي، كلشي بخير؟ الله يبارك فيك. صحيحه؟ الحمد لله الله يبارك فيك. اخبرتي؟ هذه هي القاعه الجديده ديال l'informatique. تبارك الله عليكم، هادشي ولا زينه، الله يعطيكم الصحه. تفضلوا. شكرا. يلا الوليدات ردوا معايا البال الله يرضي عليكم. غادي نقدم لكم السي عباس ولد الدار. السلام عليكم، انا عباس ولد الدار. انا كنت بحالكم، كبرت هنا وعشت هنا انا والحاج مول الشركه. كان عقل كانوا كيعلمونا واحد النشيد زوين. كيقولوا لنا اقرا تعش في عالم عظيم الشان. لولا العلم لاستوى الإنسان بالحيوان. تماما تماما. جيت نحيي معكم الرحيم، شوفكم وتشوفوني. اش بالكم نتغداو مجموعين؟ انا كنعرض عليكم نتغداو مجموعين. يلا وليدي جمال يلا. غير تعيط في التليفون. الو عادل، راني لقيت الكاميو، راه في واحد الشارع هنا، سميت هاد الشارع النحلة، شارع النحلة. انا راني خفت شارع، عطي ديك الماكلة périmée الناس ياكلوها. واخا شكرا. شكرا. راه 50 درهم. ها؟ 50 درهم ديالك؟ ديال التليفون. ما عنديش فلوس. المهم عطيني شي حاجة. نعطيك هاد الصمطه هادي، عطيها لولدك. الدراري فرحانين بابا. انا ولدي جمال فرحان كثار منهم، وكان عندي الموجود كون كنديرها ديما. هي باغي تخرج علينا نوفل في مرة، والسيد مشى فيها، مشى كفته. اخي patron patron patron. عباس اش تدير هنا؟ واش حماقيتو؟ واش جاكم في هذا النهار هذا؟ واش باغيين تسطيوني ولا مالكم؟ ياك قلت لك سير المؤتمر. كان خصني نديرها شحال هادي وليدي. كان خصك ديرها شحال هادي؟ برافو مزيان، وراك سممتي الناس. سممتهم؟ خذ اولدي ال dessert، خذ خذ ال dessert اولدي خذ. سي عباس، باسم هاد الوليدات راني كنشكرك بزاف. ما تترديش البال. انت اللي ما كتردش البال. غادي نقولها لل patron. قولها لل patron. نغبروا هادشي. إيه نغبروه. عمر غبر عليا هادشي اخطاك. بلاتي بلاتي دي معاك هادشي، ديك معاك هذا لوحو غبرو. شوف ما تقولهاش لل patron. شوف شوف عندنا الوقت فين نصوبوا وحده اخرى. عندنا الوقت. ما حشمتيش، هذا هو الخير اللي داير فيك الناس، تبارك الله عليك، خوليهم كاميو. اجي معايا سير دخل ال dépôt، حيد كاع la trace ديال شي غرف périmée، البوليس مقلب ولا يجيو. اجي بلاتي، التليفون ديالك عندك. وانت ما حشمتيش، الناس دايرين فيك خير وانت داير فيهم الشر. Oui madame، ال traiteur الفرخ معاك. traiteur الزفت هذا ماشي الفرخ. واش انا دايرة la commande على un menu complet وانت جايب لي البصاره؟ انا غادي نخرج عليك، غنشد لك المحل، غادي نتابعك ونتلاقاو في المحكمة. صحة صحة مسعود. خليتو هاد ال petit pain خمر بزاف الدراري. اش هادشي؟ نوفل نوفل، بلاتي بلاتي خليني. نوفل سير عيط على الحاج. نوفل ولدي عيط على l'ambulance، عيط على l'ambulance. الله يخليك فين جا السبيطار؟ الله يرحم الوالدين. سير اخويا نيشان ودور على يدك. بارك الله فيك اخويا. في الثمانينات كان واحد المخرج واعر، ولكن غادي ودابا كي le sens artistique ديالو ما بقاش. اسمحي لي، اسمحي لي بزاف. شي هاد النوع ديال المسرح ديال الشعبي راه الناس عادوا باغينو بزاف. كيفاش 3200 درهم ديال contreplaqué؟ تصنت ها مصطفى، تصنت simple. غتاخذ واحد الطرف ديال la toile ها، وغتشدوه من الجناب، غادي يسموه بالليموني، وغتكثر شوية ديال الزرق ولحلي شوية مزيان ديال الفانيدي. دير خدمتك اسمع، باش غنبدا نوريك انا خدمتك دي فاني. شوف كي دير شوف شوف، تصنت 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 تصنت. ما تبقاش تعيط ليا، راه عندي مسرحية انا ديالي، راه عندي مسرحية دابا، راه في ال public عندي امه ديال عباد الله. ما تبقاش تعيط على هاد النمرة هادي. سمير دالاس تزاد يوم 20/10/1959 في سباتة الدار البيضاء، مخرج مسرحي فاز بالعديد من الجوائز في المغرب، وهاد الساعة اللي غادي يدوز هي أكفس ساعة في حياته.